سالو لي زامي، نتمنى تكونوا بخير على خير. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نصايبو لو كو دومبران، نعرفو كيفاش غادي نحسبوه. هنا نيشان غادي نبدا معكم في ليكزامان نصايبوه، ناخدو كا ديال ليكزامان حيت من خلالو غادي نفهموه. ما يمكنش نعطيكم زعما غير القواعد وغادي نمشيو نخدمو. دونك من لي كا غادي تفهموا معايا كيفاش غادي نصايبو، كيفاش نحسبوا لو كو د لومبرانت نيت ديكونومي دامبو. نبداو باول كا ونخدموا حتى هاد ليكزارسيس الثاني اللي الا قريتو فيه هاد القاو الكريديبل. هنا بالنسبه لهاد لي دو زيكزارسيس نفس السؤال كيتعاود، مي الطريقه ديال الاجابه كتختلف. هنايا الا لاحظتوا في السؤال قال كالكولي لو كو دومبرانت نيت دي زيكونومي دامبو وديرها ليا في طابلو، وهنايا قالوا لينا كالكولي لو كو د لومبرانت نيت دي زيكونومي دامبو. الفرق اللي كاين ما بين هاد الجوج اللي بغيتكم تعرفوه هو واحد عندي فيه لومبرانت وواحد الكريديبل. الخدمه ديال هاد لي كا الاولاني كتختلف توتالمون على هاد الخدمه ديال لي كا الثاني. الا كان عندي الكريدي باي نوريكم كيفاش البلان ديالو، الا كان عندي بحال هكا غادي نوريكم البلان ديالو. واللي بغيتكم تعرفوا انه غنخدم معكم زعما غير اكزامبل واحد بالنسبه لهذا واكزامبل واحد بالنسبه لهذا، وانتم راه كتطبقوا زعما على الا لقيتوا شي اكزام اخر من غير فيفري 2016 غتطبقوا نفس الهضره اللي غادي نقول لكم. زعما ما كاينش شي اختلاف ولا غادي نحتاج ندير معكم دي اوتر اكزرسيس، حيت كيبان لي سوفيزون انني صايب غير اكزامبل واحد وتفهموا عليه. نبداو بالاولاني نهضروا عليه، عاد نمشيو للكريدي باي. قالك pour financer un investissement une entreprise soumise à l'IS au taux ديال 25%. دابا قالك هنايا هاد لونتربريز عندها لو طو دي اس ديالها 25%. امبرانت 250,000 او طو دو 8%. عندي واحد لومبرانت ديال 250، لو طو 8%. لا دوغي دو لومبرانت هي 4 ans. il est remboursé par amortissement constant. فاش فكركم هاد لي زانفورماسيون؟ فكروكم في فينانس دونتربريز، فكروكم في طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت، فكروكم كي تكون عندي هنا لومبرانت تيكون عندي لو طو دانتيغي، تكون عندي لا دوغي دونبرانت و لا موداليتي دو رامبورسمون، واش باغ امورتيسمون كونستانت ولا انويتي كونستانت، ولا عقلتوا على داكشي اللي كنت كنشرح لكم في فينانس دونتربريز. المهم اللي ما عرفنيش علاش كنهضر اللي باقي ما خدمش الفينانس دونتربريز، غنخلي ليه هنا ليا الفوق ديال الطابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت ويمشي يتفكرهم يعرف هادوك لي كا، حيت غادي نحتاجو طابلو دو رامبورسمون دونبرانت نصايبوه في هاد لي كا هذا. داكوغ. نكملو. جا قالك صايب لي calculer le coût de l'empreinte nette des économies d'impôts où vous pouvez mettre votre réponse sous forme de tableau. اصلا هاد لا ريبونس ديال الكيسيون ا و دو تكون في طابلويات. امشيو نقول لكم اول طابلو نخدمو به شنو هو. اول طابلو غيكون هو هذا. اول طابلو هو طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت، ما تتختلف فيه حتى شي حاجه على داكشي اللي شرحت لكم. هنا تيكون لي زاني، هنا كابيتال ريستوندو، هنا لي زانتيري، هنا لامورتيسمون، هنا لانويتي. اللي شد الفينانس دونتربريز واللي كان تيتفرج في لي فيديو ديال طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت راه يبان ليه هادشي راه بحال فينانس دونتربريز. اللي ما شادش الفينانس دونتربريز باقي ما وصلش الكابيتال ديال، باقي ما وصلش الطابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت، انا غادي نشرح ليه هاد لي كا هاد. مي vous êtes obligé انكم تعرفوا كاع لي كا، حيت تقدر تبدل لكم لا موداليتي دامورتيسمون. تقدر تكون موداليتي دو رامبورسمون، تقدر تكون امورتيسمون كونستانت، انويتي كونستانت، انفين، ما تعرفوا. نشرح لكم دابا في لي كا ديال لامورتيسمون كونستانت، حيت هنا قال لك بعدا نرجعوا للإكزرسيس. قال لك il est remboursé par amortissement constant.
يعني انا طابلو دامورتيسمون ديالي ديال رومبورسمون دومبرانت ندير نحترم داكشي اللي قالوا لي الي امورتي باغ الي رومبورسي باغ امورتيسمون كونستون. غادي نمشي نحط انا لي زاني، قال لي لا دوغي دومبرانت هي 4 ها هي اللي ما عرفتش منين جبت هاد 4 ها هي اي دو 4 صافي. غادي ندير العام الاول الثاني الثالث الرابع، نمشي لكابيتال ريستوندو. هنا تنحط كما شرحت لكم في فينانس دونتربريز، هنا المونطون ديال لومبرانت داكشي اللي غنتسلف. قالوا لي 250,000 حطيت 250,000. نمشي للانتيغي، قالوا لي لو طو ديال الانتيغي هو 8%. كيفاش نحسب لانتيغي؟ غنشد هاد الكابيتال ريستوندو نضربو في 8% يعطيني لانتيغي. متفقين معايا؟ هادشي كله شرحتو شحال هادي فينانس دونتربريز. l'amortissement باش نلقى l'amortissement غادي ندير كابيتال ريستوندو ونقسمو على لا دوغي ديال لومبرانت. عندي 4 سنين غتعطيني 62,500. غنكتب لكم هنا كيفاش لقيتها باش ما تضوخوش. 250,000 غادي نقسموها على لا دوغي دومبرانت اللي هي 4 سنين. كانت عندي لا دوغي دو لومبرانت هنا عندي 5 سنين نقسم على 5 سنين، كانت عندي 6 سنين نقسم على 6 سنين اكسيتيرا. اش عطيني 62,500. وبما ان هاد عندي لا موداليتي دو رومبورسمون هي امورتيسمون كونستانت، يعني راه لامورتيسمون ما تبدلش، كتبقى ثابته، كتبقى كونستانت في كاع لي زاني. دونك غنحطها هنايا في الاول الثاني الثالث والرابع. غنعاود ندير لها كوبي كولي اون فوا نلقاها في العام الاول نعاود نكوبيها ونكوليها بالنسبه لكاع الاعوام. متفقين؟ نمشي دابا نكمل. لقيت لامورتيسمون نمشي لانويتي. لانويتي قلت لكم هي لانتيغي بلس لامورتيسمون ايكال لانويتي. دونك ندير 20,000 نزيد على 62,500 تعطيني لانويتي ديالي. لا كنجمع كندير لانتيغي بلس لامورتيسمون. كابيتال فان بيريود هي غندير داك الكابيتال ريستوندو ديالي نحيد منه داكشي اللي انا خلصته، يعني داكشي اللي خلصت هو لامورتيسمون، نحيد منه لامورتيسمون. غادي تعطيني كابيتال ديال فان بيريود. ندير لكم جوستيفيكاسيون هنايا ناقص، لا نكتب لكم قاعده احسن، الكابيتال ريستوندو نقص منه لامورتيسمون وتعطيني الكابيتال فان بيريود، وهو نيت اللي تنعاود نحطو في العام الثاني. كاين اللي غادي يلاحظ انه في لي فيديو ديالي ديال فينانس دونتربريز انا ما درتش هذا الكولون هذا. متفقه معكم ما درتوش حيتاش فينانس دونتربريز كما قلت لكم كيكون عندنا ليكزامبل غير ساعه ونص، وهذا الكولون هذا انا كيجيني غير بحال اللي كنبغيو نزيدو وصافي، غير بالنسبه للناس اللي ما شادينش مزيان نيت كيبغيو يبسطوا الامور كيبقاو يديروا هاد الكابيتال ريستوندو ينقصوا من لامورتيسمون يحطوه هنا وعاد يجيو في العام الثاني يحطوه هنايا، وهو نيت اصلا راه هذا اللي لقيتو هنا تنعاود نكوبي ونكوليه هنايا. دونك داكشي علاش فينانس دونتربريز انا كنت كنستغنى على هاد الكولون وديريكتومون كنجي كنت كنشرح لكم كنقول لكم لي كابيتال ريستوندو الا كان عندي ديفيري ولا ما كانش عندي راه كنتم عارفين كيفاش البلان ديالو. كنشدو كابيتال ريستوندو سواء كنزيدو عليه لي زانتيغي الا ما كنتش انا مخلصهم وكنقص منه لامورتيسمون كنجي نيشان كنحطو هنا. متفقين؟ مي هنا دابا باش نخدمو في ايكونومي دو مارشي فينانسيير وعند البروفيسور مسيو بالخطوط وهو كيدير هذا الكابيتال فان بيريود. دونك من الافضل انكم ديروه باش تبينوا كوم راكم متبعين. مي فينانس دونتربريز واخا لي بروف كيديروه ليكم ما لا داعي انكم ديروا، واخا كاع لا ماجوريتي ديال لي بروف كيديروا هذا الكولون في الفينانس دونتربريز. مي انا كنصحكم بعدا ما ديروش فينانس دونتربريز حيت غير تضيعوا به الوقت وصافي وما يتحسبش غلط، حيت انا اصلا في ليكزام راه ما خدمتش بهذا الكولون هذا في طابلو دو رومبورسمون دي زونتر. المهم ايكونومي دو مارشي فينانسيير ديروا اخوتي هذا الكولون هذا وصافي. هذا المونطون اللي غادي تلقاوه هنا عاودوه في العام الثاني، حيت شنو هو العام الثاني؟ هو العام الاول
راه نتوما كان عندكم هاد 250 ديال لومبرانت، كان عندكم لانتيغي خلصتوه، شويه لامورتيسمون عطيتو واحد البركه اللي هي 62500. يعني العام الثاني شحال غيبقى لكم؟ غيبقى لكم هاد الكابيتال ريستوندو تنقصوا منه داكشي اللي خلصتو هو الكابيتال ريستوندو ديال العام الثاني. وكذلك شدوه ضربوه في 8% يعطيكم 15000. لامورتيسمون قلت لكم كتبقى كونستانت، يعني 62500 62500. لانويتي ديروا لانتيغي بلس لامورتيسمون تعطيكم لانويتي. كابيتال فان بيريود ديروا كابيتال ريستوندو نقصوا منه داكشي اللي خلصتو اللي هو لامورتيسمون ويعطيكم كابيتال فان بيريود، تعاودوا تهزوه تكوبيو وتكوليو في العام الثالث. لانتيغي ضربوه في 8% يعطيكم 10000. لامورتيسمون راه قلت لكم كتبقى كونستانت. لانويتي لانتيغي بلس لامورتيسمون. الكابيتال فان بيريود هي تهزو كابيتال ريستوندو تنقصوا منه داكشي اللي خلصو هو لامورتيسمون يعطيكم كابيتال فان بيريود. عاوتاني ديروا كوبي كولي تحطوه في العام الرابع. لانتيغي ضربوه هذا ضربوه في 8% ويعطيكم لانتيغي وصافي. لانويتي هي لانتيغي بلس لامورتيسمون. كابيتال فان بيريود هو الكابيتال ريستوندو موان لامورتيسمون هي 0 وصافي. بحال هكا غادي تكونوا تجاوبتوا على النص ديال لا كيسيون ديالكم. باقي نتوما ما كملتوش الجواب وباقي ما لقيتوش لو كو دومبرانت. يلاه صايبتو طابلو دو رومبورسمون دي زومبرانت اللي غادي تحتاجوه باش تلقاو لو كو دومبرانت. ونقول لكم واحد الحاجه، انا لاحظت في كاع لي زيكزام ديال مسيو بالخطوط كيدير هاد لو كا الاولاني اللي هاد لو كا ديال لو كو دومبرانت بالرومبورسمون بالمود ديال لامورتيسمون كونستانت. مي ما تعرفوا شنو يقدر يتحط، يقدر يبدل لا ميثود، يقدر يبدل مود دو رومبورسمون. داكشي باش انا نصحتكم انكم ترجعوا لي فيديو اللي درت في نوت دونتربريز ديال طابلو دو رومبورسمون دي زومبرانت وتشدوا كاع لي كا ديال كيفاش تصايبوا طابلو دو رومبورسمون دي زومبرانت. واكثريه شدوا هاد لي كا بعدا هذا حيت راه ساهل، راه ما فيش شي حاجه، راه شرحتو لكم دابا. ولي زوطخ كا راه اصلا تكونوا خاصكم تفهموهم مع الفينانس دونتربريز. ابري دابا نمشيو نشوفو الكماله ديال لا كيسيون ديالنا. الكماله ديال لا كيسيون ديالنا كما قلت لكم متعلقه بهاد الطابلو دو رومبورسمون دي زومبرانت اللي لقينا. يكون عندي طابلو واحد اخر اللي ندير فيه لي زامورتيسمون، لي زانتيغي، ايكونومي ديال سور امورتيسمون، ايكونومي ديال سور انتيغي، ديكيسمون ايفيكتيف، كومول ديكيسمون ايفيكتيف. هنا في لامورتيسمون تنعاود ندير كوبي كولي لي زامورتيسمون ديالي اللي كاينين في طابلو دو رومبورسمون دي زومبرانت. يعني ها هو طابلو دو رومبورسمون دي زومبرانت، ها هو الكولون ديال لامورتيسمون. غادي نشد هاد لي زامورتيسمون اللي لقيت ندير ليهم كوبي كولي. هنا نحط لي زاني 4 عندي وكما قلت لكم كنعاود نكوبي كولي لامورتيسمون. نمشي دابا لانتيغي حتى هي نفس الشيء، نشد هاد لي زانتيغي اللي لقيت هنايا ندير لهم كوبي كولي ونحطهم بوندون 4 يعني مزيان. ما درت حتى شي حاجه مازال. نمشي دابا ليكونومي ديال سور امورتيسمون، راه من سميتها باينه كندير ليكونومي دياس علاش على لامورتيسمون. يعني غنشد لامورتيسمون ديالي نضربها في لياس اللي عندي في ليكزارسيس لو طو دياس ونلقى ليكونومي ديال سور امورتيسمون. شنو هي لامورتيسمون انا عندي هنايا؟ ها هي لامورتيسمون ديالي. شنو هو لو طو دياس؟ نرجع ليكزارسيس ديالي نشوف شحال عندي لو طو دياس. لو طو دياس عندي هو 25%، قال لك سوميز الياس او طو دو 25%. صافي غنجي غادي نحط كما قلت لكم لامورتيسمون. هي راه درت لكم هنا القاعده لامورتيسمون في لو طو دياس. لامورتيسمون في طو دياس تعطينا 15625 ونكمل على هاد الكولون كامل بنفس القاعده. ناخذ لامورتيسمون ديالي ونضربها في لو طو دياس. وبما انه هنا لامورتيسمون كونستانت راه صافي اون فوا كتحسبوا الاولاني راه كتعاودوا تكوبي وتكولي بوندون كاع دوك لي زاني اللي عندكم. دابا نمشيو ليكونومي ديال سور انتيغي. باش نلقى ليكونومي ديال سور انتيغي غادي نشد لي زانتيغي ديالو نضربهم في لو طو دياس. فين هما لي زانتيغي؟ ها هما لي زانتيغي
نضربهم في الطو دياس كيما قلت لكم هو 25%، غنلقاها 20,000 25 هي 5000، 1500 في 25 تعطيني 3750، 10000 25,000 تعطيني 2500. وحنا غاديين كنكملو نمشيو دابا ديكيسمون افيكتيف. ديكيسمون افيكتيف ها هي لا غولاسيون ديال، راه ما تديروش شي حاجه اللي واو، راكم نتوما تطبقوا هاد القواعد، تحفظوا هاد لي طابلو كيفاش خاصكم تطراسيو. هنا تكون لامورتيسمون، هنا لي زانتيغي، هنا لي زيكونومي دياس، هنا الديكيسمون افيكتيف، هنا الكومول، وتحفظوا هاد لي بتيت غولاسيون. وهانتوما مصايبين الطابلو ديالكم واخدين لا نوط ديالكم. هنا عندكم لامورتيسمون تزيدوا عليها لانتيغي، تنقصوا منها ليكونومي دياس سو امورتيسمون، كتنقصوا منها. انا هنا كتبت لكم ناقص لي زيكونومي دياس دونتيغي بلاتي ناقص ايكونومي دياس دامورتيسمون، ناقص ايكونومي دياس هي هادي. كديروا لامورتيسمون كتزيدوا عليها لانتيغي وكتنقصوا منها هاد لي زيكونومي دياس، كتنقصوا منها ليكونومي دياس سور امورتيسمون ناقص ليكونومي دياس سور انتيغي، تعطينا ديكيسمون افيكتيف ديالنا. عادي كتطبقوه في كاع لي زاني. دونك هنا ناخذ لامورتيسمون نزيد عليها لانتيغي، نقص منها هاد لي زيكونومي ديال لامورتيسمون، نقص منها لانتيغي تعطيني 38125، ونكمل على كاع لي زاني بحال هكا. بالنسبه هنايا الا لاحظتوا معايا راه لامورتيسمون بلس لانتيغي راه هي لانويتي. زعما حتى شي حد ما بغى، زعما شي حد ما بغاش يتعذب يعاود يدير هادي زائد هادي، راه هي نيت لانويتي ياخدها غير من هنايا. واش فهمتوا شنو بغيت نقول لكم؟ حيت لامورتيسمون زائد لانتيغي راه هي لانويتي، يعني يقدر كاع هاد القاعده اللي درت فيها هنا لامورتيسمون بلس لانتيغي هو يدير فيها لانويتي وينقص منها نيشان ليكونومي ديال دامورتيسمون ايكونومي ديال دانتيغي، يعني يشد هاد لي زانويتي هادو وينقص منهم هاد لي زيكونومي دياس، حيت هاد لانويتي هادو راهو مانيت لامورتيسمون بلس لانتيغي. واش فهمتوني شنو بغيت نقول لكم؟ صافي نمشيو دابا الكومول ديال ديكيسمون افيكتيف. كومول ديكيسمون راه كديروه الكومول، دونك هذا كتشدوه كتحطوه هنايا، من بعد كديروا هذا بلس ديال العام الثاني كتعطيكم كومول ديكيسمون افيكتيف. عاوتاني 180,000 تزيدوا على 54,375 تعطيكم كومول. عاوتاني هذا تزيدوا عليه 50,625 ويعطيكم كومول ديكيسمون افيكتيف. وغادي يكون هذا هو لا ريبونس ديال لا كيسيون ديالكم، وتجيو تحطوا لي 225,000 سي لو كو دو لونبرانت. وبالتالي تكونوا جاوبتوا على لا كيسيون ديالكم، كملتوا وخديتوا لا نوت ديالكم. هنا في لو كا كنعاود لو كا الا كان عندكم كا سامبل، عطيكم امبرانت، عطيكم موداليتي دو رامبورسمون، لو طو دانتيغي، لو طو دياس، وتلقاو نتوما لو كو دو لونبرانت جبدوه عادي بهاد لا ميثود اللي قلت لكم. صايبوا اول حاجه طابلو دو رامبورسمون دي زومبرانت حيت هو اللي غتخدموا بيه. ابري ديروا هاد لو طابلو هذا، و الكومول الاخراني اللي عندكم هو لو كو دو لونبرانت. دابا نمشيو نصايبوا الكا الثاني اللي هو ديال كريدي باي، كيفاش نجبدوا منه لو كو دو لونبرانت. قبل ما ندوزو للكا الثاني، هنايا بان لي راسي غلطه في لي كالكول، غلطه في الحساب. انا صححتهم لكم دابا. ها هو دابا لو كود لومبرانت اللي يخرج لكم صحيح، حيت هنا كنت غلطه في الحساب، ما يخرج داك المونطون اللي كنت كاتبه هنايا قبل. دونك ها هما لي كالكول اللي يكونوا صحاحين. كنت غلطه هنايا في ديكيسمون افيكتيف في هاد لو مونطون هذا، في هاد لو مونطون، وهنا في الكومي كنت غلطه في الحساب حيت كنت غلطه هنا. دونك الكومي يكون غلط. مي دابا نصححت لكم لي كالكول وهادشي اللي يخرج لكم. لي غلاسون خلاص راه صحاحين، لي كالكول دابا انا صححتهم لكم. دابا ندوزو للكا الثاني. دابا الكا الثاني كما قلت لكم، هنا عندي كريدي باي. هادي الغودوفونس انويال اللي هما لي زانويتي لي لوايي ديال كريدي باي.
هما 75,000 3 ans. L'option de rachat 2300. هاد لي زانفورماسيون كاملين غنحتاجوهم. غنجي للطابلو ديالي ديال الكيسيون الثانيه. غتكون فيه هنايا غودوفونس، هنا اوبسيون دو راشا، هنا ايكونومي دياز سور غودوفونس، perte d'économie dièse d'amortissement، هنا économie dièse sur amortissement d'option d'achat، وهنا décaissement effectif، وهنا غيكون عندي cumul ديال décaissement effectif. بالنسبه للغودوفونس غنشرح لكم بعدا كل كولون بوحدو. الغودوفونس هما هادوك لي زانويتي، هما لي لوايي ديال كريدي باي، ها هما عاطينهم لينا هنايا في l'examen. قال لينا que le financement est fait avec des annuités ديال 75 درهم. هاد 75,000 هي لي زانويتي، ونقدروا نقولوا لهم غودوفونس دو كريدي باي، او نقدروا نقولوا لهم دي لوايي. غادي نشد هذيك 75,000 غادي نحطها في الكولون ديال غودوفونس اللي هو اصلا لي زانويتي كما قلت لكم، واللي هو لي لوايي. غادي نحط 75,000 75,000 75,000. كاين اللي يقول لي علاش حطيتيها غير المده ديال 3 سنين؟ راه هما قالوا لي هاد لي غودوفونس ولا هاد لي زانويتي سون بيابل سور 3 ans. ها هي فين مكتوبه لي بيابل سور 3 ans. صافي من بعد غادي كما قلت لكم غادي نحطها غير على مده ديال 3 سنين. كون قال لي بيابل سور 5 ans نحطها لمده ديال 5 ans اكسيتيرا. ابري غنمشي للكولون ديال دابا اوبسيون دو راشا. سالينا مع الغودوفونس نمشيو لاوبسيون دو راشا. اوبسيون دو راشا اولا كما هنا مسمينها الفالور ريزيدويال، يعني الثمن بشحال غادي نشري داك الايمو اللي انا شاري بكريدي باي فينانسي بار الكريدي باي. غنمشي نرجع ليكزامان ديالي ونشوف شنو قال لي على هاد لا فالور ريزيدويال. قال لك est une valeur résiduelle de 2300 payable la 4e année. انا غادي نمشي نترجم هادشي كامل اللي قال لي في الطابو بلا ما نزيد بلا ما نقص عليه. قال لي ما تكون عندي هاد الاوبسيون دو راشا حتى العام الرابع القيمه ديالها 2300. صافي نمشي انا للعام الرابع ديالي ونحط ها هو ندير هنا نزيد عام اخر 4e اني ونحط اوبسيون دو راشا نحطها هنايا 2300. هادشي اللي غادي ندير. نمشي دابا économie dièse sur redevance. économie dièse sur redevance نكتب لكم الريلاسيون ديالها هنايا. نشد الغودوفونس وغادي نضربها في طو دياس. غتجيو هنا تقولوا لي في هاد لي كات ثاني ما عاطينيش لو طو دياس. ملي نجيب انا لو طو دياس الا لاحظتوا هنايا في هاد ليكزارسيس تضلوا تقراو في هاد لي كات ثاني ما تلقاوش لو طو دياس. لو طو دياس كناخذوه من هاد لي كال الاولاني. داكشي علاش في اغلبيه لي زيكزام اللي غادي تلقاو اللي دايرين فيه هاد لو كود لومبران دايرين لكم هاد لي كال الاولاني ومتبعين هاد لي كال الثاني باش تقدروا تجبدوا منه هنايا لو طو دياس، حيت راه كيهضروا على ميم اونتربريز. دونك طونكو هما تيهضروا على ميم اونتربريز بحال اللي بغاو يقولوا لك هنايا راه هي هاد لونتربريز سوميز ا ليس او طو ديال 25%، وهاد ليموبيليزاسيون داتها بلومبرانت وهادي داتها بالكريدي باي. دونك راه لو طو دياس ما تيتبدلش في لا سوسيتي، راه يبقى هو نيت في هاديك لونتربريز ما يتبدلش. دونك يبقى 25% سوا دارتو بلومبرانت سوا فينانسات بالكريدي باي. داكشي علاش كناخدو هاد لو طو دياس اللي عاطينا هنايا. سينو ما كانش عندي كاع هاد لي كان نهار ليكزام راه البروف راه يكون يعطيكم لو طو دياس بالنسبه لهاد الكريدي باي، حيت ما يمكنش ملي تجيبو نتوما لو طو دياس راه ما تجيبوش من عندكم، ضروري يكون في ليكزام. صافي كما قلت لكم غنرجعوا نطبقوا غير القاعده هي غودوفونس فور لو طو دياس. صافي تشدوا هاد لي غودوفونس ديالكم اللي عندكم بوندون هنا بليكزارسيس عندنا 3 ans غنضربوهم في لو طو دياس اللي هو 25% وتعطيني هاد الريزولطا ديالي، تعطيني 18750. مزيان. دابا نمشيو للبيرت d'économie dièse d'amortissement sur amortissement. perte d'économie dièse sur amortissement. غادي نحسب
غيكون عندي طابلو بحال هكا، غادي نحط فيه هنايا الغودوفونس، هنا اوبسيون دغاشا، هنا ايكونومي ديال سور غودوفونس، هنا بيرت ديكونومي ديال دامورتيسمون، هنا ليكونومي ديال سور امورتيسمون دوبسيون دغاشا، وهنا ديكيسمون افيكتيف، وهنا كومول ديال ديكيسمون افيكتيف. هاد لو كا الثاني، هاد لو كا الثاني اللي تيكون ديال كريدي باي، ديما تيكون هذا هو الاولاني عاد تيتبعو هذا، حيتاش هذا باش نخدموه عنده علاقه مع هاد الاولاني هذا، متفقين معايا؟ دونك انا نوريكم كيفاش عنده علاقه معاه. هنا بالنسبه نبداو بعدا بالغودوفونس، هنا غودوفونس كنهزو هادوك لي لوايي لي زانويتي اللي عاطينا في ليكزارسيس. قال لي لي زانويتي عندي هو 75,000 درهم بياب سور 3 ans، وكما قلت لكم لي زانويتي هما نيت الغودوفونس كريدي باي كما حنا سميناهم فينانس دونتربريز، اولا هما لي لوايي، راه نفس الشيء، المصطلحات كتبدل. قال لك هاد الكريدي باي عندنا لي لوايي ولا لي زانويتي ولا غودوفونس كريدي باي الثمن ديالهم 75,000 وغنخلصوهم على المده ديال 3 سنين. غنشد غادي نطبق داكشي اللي قالوا لي في الطابلو ديالي، ها هي ندير العام الاول الثاني الثالث، نحط هذوك لي غودوفونس ولا لي زانويتي كما مسمينهم هما بالمونطون اللي عاطيني 75,000 75,000 75,000. نمشي دابا لوبسيون دغاشا، لوبسيون دغاشا نرجع ليكزارسيس ديالي ونشوف شنو عاطينا عليها. قال لك اون فالور ريزيدويال ديال 2300. هنايا في الفينانس دونتربريز كنسميوها الاوبسيون دغاشا، وراه هي نيت الفالور ريزيدويال. قال لك لا فالور ريزيدويال هنا عندي 2300، يعني بشحال تشري هذاك الايمو في الاخر 2300 بيابل لا 4 اني حتى العام الاخراني، عاد تكون عندك هذيك اوبسيون دغاشا. واين عام في لا 4 اني، ركزوا في لي زانفورماسيون اللي كتعطاكم. دونك غنمشي نزيد انا عام الرابع في الكولون ديال لي زاني، ونمشي لاوبسيون دغاشا ونحط 2300 المونطون ديال الاوبسيون دغاشا، حتى لهنا ما حسبتش ما درت حتى شي حاجه. ابري غنمشي ليكونومي ديال سور غودوفونس، وهنا فين يبان لكم راه هاد لي كارت الثاني ديال الكريدي باي عنده علاقه مع الاولاني. هنا ليكونومي دياس العلاقه ديالها ديال كيفاش نحسبها، نشد الغودوفونس نضربو في لو طو دياس باش نلقى ليكونومي دياس سور غودوفونس. الا رجعتو معايا هنايا ليكزامان غادي تلقاو في لي كارت الثاني ما عنديش كاع ليكونومي، ما عنديش كاع لو طو دياس، ما ذاكرينش ليا حتى طو دياس. دونك بينا نجيب لو طو دياس كنجيبو من هاد ليكال الاولاني اللي عندي، كناخد لو طو دياس ديال الاولاني. هنا عندي لو طو دياس 25%. دونك كنمشي كندير الغودوفونس فوا ديك 25% اللي عندي، وتتعطيني ليكونومي ديال سور غودوفونس، يعني 75% نضربها في 25% تعطيني 18750. عاوتاني العام الثالث نفس الشيء. دابا نمشي لبير ديكونومي ديال سور امورتيسمون. بير ديكونومي ديال سور امورتيسمون غتقول لي من غنجبد انايا هاد البير ديكونومي ديال امورتيسمون. واش غتسولوا راسكم غتقولوا في هاد الكريدي باي واش عندي شي امورتيسمون؟ مين نجبد انا لامورتيسمون؟ غنقول لكم نجبدوها، وهذا الشيء يبين لكم راه عنده علاقه مع الكال الاولاني. كنمشي لهنايا الكال الاولاني فين خدمت ليكونومي ديال سور امورتيسمون، ها هو الكولون ديال ليكونومي ديال سور امورتيسمون هي هادي. ديك هنايا فين كنت حسبت ليكونومي ديال سور امورتيسمون. هاد لي مونطون اللي لقيت بهاد لي زاني اللي لقيت غادي نمشي ونعاود ندير لهم كوبي كولي في الطابلو ديال لي كا الثاني. ها هو داكشي اللي درت، ها البير ديكونومي ديال سور امورتيسمون خديت ميم مونطون درت ليهم كوبي كولي. هنا عندي 4 سنين ديال ليكونومي ديال سور امورتيسمون عندي فيها 15625. مشيت للطابلو ديالي درت المده ديال 4 سنين 15625، نفس داكشي اللي كاين في ليكونومي ديال سور امورتيسمون. داكشي علاش قلت لكم راه هذا لو كان الثاني متعلق بالكال الاولاني.
فايش متعلق به؟ متعلق فيه بلو طو دياس، انك كترجع لك الاولاني باش تعرف لو طو دياس. و في هاد لامورتيسمون ديال في ليكونومي دياس دامورتيسمون كتكون نتا ديجا حسبتها تشي تتعاود دير لا كوبي كولي في الطابو ديال الكريدي بال. نمشيو دابا ليكونومي دياس سور امورتيسمون ديال لوبسيون دغاشا. فين عندك لوبسيون دغاشا؟ عندك في الكاتريام اني، دونك كتشد الاوبسيون دغاشا ضربها في لو طو دياس. نكتب لكم القاعده هنا، اوبسيون دغاشا فوا طو دياس، وغادي تعطيكم اوبسيون دغاشا هي 2300، الطو دياس 25%، وتخرج لكم 575. ديكيسمون ايفيكتيف القاعده ديالو هنايا شنو هو؟ القاعده ديالو كتقول لك الغودوفونس تزيد عليه هاد الاوبسيون دغاشا، هاد لي زوبسيون دغاشا، هنا عندك 0 هنا 0 هنا 0 هنا عندك 2300، يعني تزيد عليه هاد الاوبسيون دغاشا، تزيد عليه البيرت ديكونومي دياس، تزيد عليه هاد البيرت وتنقص منه لي زيكونومي دياس، تنقص منه ليكونومي دياس سور غودوفونس وتنقص منه économie liée sur amortissement d'options de rachat. وتعطيكم هنايا الريزولطا ديالكم صافي. تبداو تحسبوا طبقوا هاد القاعده وتلقاو هاد لي ريزولطا هادو، تشدو كيما قلت لكم غودوفونس، تزيدوا على اوبسيون دو راشا، تزيدوا على بيرت ديكونومي دياس دامورتيسمون، وتقسموا منها ايكونومي دياس سور غودوفونس، ايكونومي دياس سور امورتيسمون دوبسيون دو راشا، وتعطيكم ديكيسمون افيكتيف ديالكم. بالنسبه للكومول ديال ديكيسمون افيكتيف عادي كتجمعي الكومول، هنا تتعاود تحطو هو نيت بروميير اني 71375، زيد على عاوتاني 71375 تعطيك 143850. عاوتاني هاد المونطون زيد عليه 71375 ويعطيك عاوتاني الكومول حتى لاخر كومول اللي عندك اللي كيكون هو لو كو ديال لومبرانت. وهكا غتكون جاوبتي على لا كيسيون ديالك. بحال هكا صافي تجي هاد الكومول الاخراني تحطو تقول له راه هو لو كو دونبرانت. حاجه وحده بغيت نقول لكم ما هضرتش عليها هنايا، هنا راه الا لاحظتوا شنو كاتبه économie دياس sur amortissement d'option de rachat، ماشي économie دياس ديال option de rachat. هنا économie دياس sur amortissement ديال option de rachat، يعني نتوما هنايا غديروا option de rachat وتقسموها على économie ديال sur amortissement d'achat وتقسموها على la durée ديال l'amortissement ديال هذيك الاوبسيون د راشا. اني كتبتها لكم دابا هنايا مقاده باش ما تلفوش. اوبسيون د راشا تقسموها على دوغي ديال لامورتيسمون دوبسيون د راشا وعاد ضربوها في لو طو دياس، حيت هنايا في لاكولون شنو كتبان لكم؟ انا كتبان لكم ايكونومي دياس سور امورتيسمون، سطروا لي على هاد امورتيسمون دوبسيون د راشا. داكشي باش نتوما هنايا باش تجيو تحسبوا هاد لامورتيسمون ديال الاوبسيون د راشا، راه بحال اللي قلت لكم في الفينانس دونتربريز تاخذوا ديك الاوبسيون د راشا وتقسموها على لا دوغي دامورتيسمون ديال ديك الاوبسيون د راشا وعاد ضربوها في لو طو دياس. تقولوا لي هنايا في ليكزارسيس شحال هي لي زاني ديال لامورتيسمون ديال الاوبسيون د راشا. نرجعوا ليكزامان ونشوفوا شحال. هنايا في ليكزامان الا لاحظتوا معايا قالوا لي est une valeur résiduelle ديال 2300 payable la 4e année. ما قالش لي ما زادش لي شي انفورماسيون على بشحال الي امورتي وشحال من اني تامورتات ليا هذيك الاوبسيون د راشا. قال لي هو قال لك يلا عطاني المونطون ديال الاوبسيون د راشا والعام اللي تكون فيه قال لك 4 اني وحبس، يعني صافي الي امورتي سور غير عام واحد سور ان، ماشي 2 ans ولا 3 ans لا هو هنايا طونك هو ما قال لي والو على لامورتيسمون كنعرف هذيك الاوبسيون د راشا الي امورتي سور
ان غير عام واحد. داكشي باش هنايا باش جيت نحسب راه درت نكتبها لكم هنايا، درت 2300 وقسمتها على لا دوغي دامورتيسمون، بما انه هنا في ليكزارسيس ما قال لي والو على لا دوغي دامورتيسمون ديال ديك الاوبسيون دغاشا، دونك كنعرف راه غير عام واحد، وعاد ضربتها ب 25% وعطاتني 575. صافي هادشي اللي كاين. مثلا كون قال لي هنايا جا عندي في ليكزامان وقال لي بلي هاد une valeur résiduelle payable à 4e année et il est amorti sur 2 ans. ما غاديش ندوخ ما والو، نجي هنايا في الطابلو ديالي ونحط ليكونومي ديالي سور امورتيسمون دوبسيون دغاشا، ونجي هنا اوبسيون دغاشا ونقسمها على لا دوغي دامورتيسمون. قال لي 2 ans نقسم على جوج، غتولي عندي 2300 مقسومه على جوج فوا 25% وتعطيني لو مونطون ديك الساعات. وصافي بحال هكا غادي نكون جاوبنا على لو كو دومبرانت، سواء بالنسبه كان عندي لي كان الاول، سواء كان عندي الكا الثاني ديال كريدي باي. ها كيفاش غادي نصايبوه، وريتكم كاع لي غولاسيون اللي فيه، وراه ما تيتبدلش حتى شي حاجه من كا اخر، زعما من اكزامان لاكزامان راه تلقاو نفس لي غولاسيون، كي غير لي مونطون اللي كيتبدلوا، غتخدموهم بحال هكا. ما كاينه زعما شي حاجه اللي صعيبه ولا كتطلب منكم مجهود، من غير انكم تحفظوا هاد لي بتيت غولاسيون وتطبقوهم وتعرفوا كل طابلو كيفاش ديروه في هاد لي طابلو اللي وريتكم في هاد لا فيديو. وصافي بحال هكا غادي نكونوا جاوبنا على لو كو دومبرانت. لحد الان دابا راه صايبنا لو كو دومبرانت، صايبنا هادشي ديال لا فالور ريزيدوال ولا فالور اجوتي، صايبنا حتى لي كا ديال لي زاكسيون، وصايبنا لي كا ديال الفوي دو مارشي. ما بقاش لينا بزاف ونساليو. au revoir à la prochaine vidéo inchallah. ما تنساوش abonnez-vous et partagez avec votre ami باش يتاو يستافدوا. adios.